مرحبا في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نعملوا ريزوليوشن d'une équation de second degré. نبداو بان théorème soit a, b et c des nombres complexes tels que a différent de 0. علاش a différent de 0 خاطر كي جات égal à 0 تولي ما عادش عندنا équation de second degré, تولي عندنا une équation de premier degré. L'équation E اللي تكتب sous la forme az carré plus bz plus c égale à 0. قلنا ال a ou le b ou c des nombres complexes. Admet dans ces deux solutions distinctes si delta différent de 0 ou confondu si delta égale à 0. يعني كان حسبت الدلتا نتاعك اللي هي شكون نعرفوها من الدوزيام اني اللي هي b au carré moins 4ac كان لقيناها différent de 0 دونك عندنا deux solutions distinctes وكان égale à 0 عندنا solution واحده. ولي سوليسيون هذوما كيفاش نلقاوهم هاو بلي فورمول هذوما z1 égale à moins b plus petit delta sur 2a et z2 égale à moins b moins petit delta sur 2a. وشكون البتي دلتا هذايا هي الغاسين كاري نتاع الغران دلتا اللي انا عملت لكم فيديو كامل عليها كيفاش نطلعوا البتي دلتا هذايا وعملنا فيها 5 كا في كل كا كيفاش نطلعوا بتي دلتا داكوردو باهي. واذا كان عندي الدلتا ايغال 0 دونك البتي دلتا ايغال 0 يعني هذايا باش تنحى بتي دلتا يعني باش تنحى بتي دلتا تولي زد 2 هي بيدها زد 1 دونك هذاك علاش قلنا كونفوندو سي دلتا ايغال 0. يلا نتعداو توا لي كونسيكونس شنو نجمو نخرجوا من التيوريم هذايا. Si Z1 et Z2 sont les solutions de AZ carré plus BZ plus C égale à 0, donc شنو عندنا؟ أول حاجة نجمو نعملو factorisation. AZ carré plus BZ plus C est égal à A fois Z moins Z1 fois Z moins Z2. قلنا Z1 و Z2 هما les solutions نتاع l'équation تاعنا وال A هي الكوفيسيون اللي قدام Z carré. باهي شنو عندنا آخر؟ كي نجمعوا لي دو سوليوشن مع بعضهم شنو تعطيني موان بي سور ا وكي نعملوا البرودوي تعطينا سي سور ا. وهذوما زوز فاش نستحقوهم؟ مثال كان يعطيك في ليكزرسيس السوليوشن الاولانيه نتاع ليكواسيون هذا يقول لك برا طلع لي سوليوشن ثاني دونك نستعملوا يا هذه يا هذه داكوردو. وكان لاحظوا ثلاثه حاجات هذوما هما بيدهم نفسهم استعملناهم في الريزوليوشن دون ار. باهي عندنا دي ريمارك توا الاولانيه. Pour résoudre l'équation E, on peut calculer le discriminant réduit اللي هي دلتا بريم. الفورمول نتاعها b' au carré moins ac avec b' هي b sur 2. دونك نستعملوها discriminant هذايا بالفورمول هذايا في بلاصه الجراند دلتا لهنا وقتاش وقت اللي ماذا بينا البي تكون بير يعني ديفيزيبل بار 2. كي تبدا البي ديفيزيبل بار 2 نستعمل الفورمول هذايا اللي هي معناتها حساباتها اسهل من هذايا حتى في السوليوشن حتى الفورمول تتبدل. لي فورمول نتاعهم هما شنيا؟ ها قلنا لي دو سوليوشن سون ديفيني بار Z1 هي moins B' plus petit delta prime sur A et Z2 égale à moins B' moins petit delta prime sur A. هاو كان لاحظوا ما عادش sur 2A ولا نقسمو كان sur A بركة. وشكون دلتا بريم هذايا هي الغاسين كاري نتاع غران دلتا بريم. واضحة؟ كان انت تمكنت منها دلتا بريم هذايا ونجمت تخدم بها فاسيلمون استعملها وكان ما تمكنتش منها هاو كان عندك الدلتا ديما خدم بها ومخك مرتاح. نتعداو توا لدوزيام رومارك. Si A plus B plus C égale 0 alors السوليوشن الاولانيه هي 1 والسوليوشن الثانيه هي C sur A. واذا كان عندي A moins B plus C égale 0 alors Z1 هي moins 1 و Z2 هي moins C sur A. وشكون A و B و C هما لي كوفيسيون نتاع ليكواسيون نتاعي. ولي زاستوس هذوما زوز هما بيدهم موجودين دون ار نستعملوهم معناتها باش نعملوا ريزوليوشن فيسا فيسا معناها كان هذوما لي دو كونديسيون موجودين. دونك انت كي تجي باش تعمل الريزوليوشن تاع ايكواسيون دو سكوند ديغري ديما اعمل طلع اسكو كي تعمل a بلس b بلس c عندك 0 ولا و a moins b بلس c عندك 0 ولا كان ما عندكش زوز وقت تعمل الدلتا نتاعك. واضحه؟ علاش تربحك برشا وقت الحكايه. تصور انت تخدم دلتا وتعب روحك وقت اللي هي عندك هذايا ايجال 0 دونك لي دو سوليوشن يطلعوا لك فيسا معناها تربح برشا وقت. نتعداو تو الغمارك اللي بعدها. Si a b et c sont des réels et si z0 est une solution alors z0 bar est l'autre solution. الحكايه هذايا ما تصير كان كي يبداو لي كوفيسيون A و B و C سون دي ريال معناتها ما فماش بارتي ايماجينير جمله. شنو عندنا دونك كي تبدا عندي Z0 هي سوليوشن اعرف راهو الكونجوغي نتاعها هي سوليوشن الثاني. واضحه؟ يلا نتعداو نخدموا دي زيكزامبل. Premier exemple, résoudre dans C l'équation E اللي هي Z carré plus 1 plus I fois Z moins I égale à 0. اول حاجه نعملوها نطولوا ترى كي نعملوا الا هي ساعه نشوفوها هي واحد البي هي هكا 1 بلس اي وسي هي موان 1 دونك كي نجمعوهم ترى 3 1 بلس 1 تعطي 2 و اي موان زي تعطي 0 دونك الكل السوم تعطيني 2 ماهيش 0 دونك ما نستعملهاش هذايا الاولاني. ترى ا موان بي بلس سي كي نحسبها 1 موان 1 تتنحى تقعد لي موان زي تعطي موان 2 زي
كيف ماهيش زيرو دونك تتنحى. شنو نعمل في الحاله هذه؟ باش نحسب دلتا نتاعي. واضحه؟ دلتا قلنا اللي هي فورمول نتاعها بي او كاري موان 4 سي، البي اللي هي 1 بلس اي، دونك 1 بلس اي او كاري موان 4 فوا 1 فوا سي موان 1. ما نحطوش بالطبيعه فوا 1. يلا نكمل نحسب 1 بلس اي 1 بلس اي لو تو كاري نعرفوها اللي هي 2 زي، قلت لكم ديجا ماذا بينا نبداو حافظين باش نستعملوها طول. وموان 4 فوا موان زي تعطيني 4 اي، 2 زي بلس 4 اي تعطيني 6 اي. توا انا لقيت الدلتا نتاعي 6 اي. كيفاش نطلع البتي دلتا؟ قلنا هذا في وقت خدمناها في الترويزيام كا كي تبدا ايماجينير بور، قلنا لازم نظهروا يا 2 زي يا الموان 2 زي. في الكام تاعي هذا لازم نظهر 2 زي. كيفاش نظهرها؟ اللي هي 3 فوا 2 زي. 3 شنو نكتبها حاجه او كاري راسين دو 3، و 2 زي شنو نكتبها حاجه او كاري هي 1 بلس اي او كاري. دونك الكل باش تولي راسين دو 3 فوا 1 بلس اي لو تو او كاري. دونك البتي دلتا نتاعي شنو باش تكون؟ اكل راسين دو 3 فوا 1 بلس اي. قلنا نحنا يا باش تطلع راسين دو 3 فوا 1 بلس اي يا موان راسين دو 3 فوا 1 بلس اي. اما نحنا نستعملوا واحده فيهم ما كهو باش نعملوا ريزوليسيون. واضحه؟ دونك هكاش قلنا بتي دلتا اللي هي راسين دو 3 فوا 1 بلس اي est une racine carrée de grand دلتا. نمشي نطلع توا لي سوليوشن تاعي. زد 1 اللي هي موان بي قلنا بلس بتي دلتا سور 2 ا، البي اللي هي 1 بلس اي دونك تولي هكا موان 1 بلس اي بلس بتي دلتا اللي هي هذيا سور 2 ا. الا عندنا 1 دونك 1 في 2 تعطيني 2. نكمل نحسب هذا شنو باش تعطيني. الموان تدخل على زوز دونك تولي موان 1 موان زي، ولهنا نديفلوبي تعطيني راسين دو 3 بلس راسين دو 3 فوا اي. نحط البارتي ريال وحده، البارتي ايماجينير وحده، شي تولي لي موان 1 بلس راسين دو 3 كلها سور 2، ولهنا نخرج الاي اون فاكتور تولي لي موان 1 بلس راسين دو 3 سور 2. كي نلاحظ فما كي موان 1 بلس راسين دو 3 سور 2 تتعاود منا ومنا نخرجها اون فاكتور، تقعد لي موان 1 بلس راسين دو 3 سور 2 فوا 1 بلس اي. وهذه هي لا بروميير سوليسيون. نتعدى نطلع دوزيام سوليسيون. Z2 égale à moins 1 plus i moins racine de 3 fois 1 plus i sur 2. On a moins b moins petit delta sur 2a. يلا كيف ندخل الموان 1 الموان عليهم زوز ونديفلوبي لين راسين دو 3 على هذوما زوز. تولي موان 1 موان زي موان راسين دو 3 موان زي راسين دو 3. نحط بارتي ريال وحده وبارتي ايماجينير وحده. موان 1 موان راسين دو 3 sur 2. ونخرج اي اون فاكتور تو في الثانيه تولي بلس اي فوا موان 1 موان راسين دو 3 sur 2. كي نلاحظ هذا كيف عندي موان 1 موان راسين 3 sur 2 ما تتعاود مرتين دونك نخرجها اون فاكتور تعطيني موان 1 موان راسين 3 sur 2 فوا 1 بلس اي. وهذه هي لا دوزيام سوليسيون. بعد ما نلقى لي سوليسيون نتاعي نمشي نكتب اس دون سي ونحطهم لي دو سوليسيون نتاعي وهكا كملت الخدمه نتاعي. داكوردو؟ جوست رد بالك بعد ما تكمل الخدمه ما تكتبش اس دون سي، لازمك تكتب هذا وتحط لي سوليسيون نتاعك. يلا نتعداو نخدمو دوزيام اكزامبل. soit l'équation z au carré plus 1 plus i fois z plus 2 moins i égale à 0. Première question, قال لي montrer que i est une solution de e. مشي نعمل في الحالة هذيا نمشي نعوض الزد بالاي نحسب لازمني نلقاها 0. كان 0 دونك هي سوليسيون، كان هي 0 راهي ماهي سوليسيون. اما بالطبيعة مادام قال لي montrer que دونك لازمني نلقاها 0 سينو انا عامل غلطة في الكالكول. بوتي بي قال لي ديدوير لوتر سوليسيون دو او. ولهنا شي باش نستعملوا في الاكزرسيس في الكيستيون هذه مادام عندي سوليسيون الاولى كيفاش نطلعها الثانيه بك الدو فورمول اللي وريتهم لك اللي هما السوم والا البرودوي نتاع لي دو سوليسيون. والبوتي سي قال لي فاكتوريزي زد او كاري بلس 1 بلس اي فوا زد بلس 2 موان زي. بالطبيعه بعد ما نطلع لي دو سوليسيون نجم نعمل فاكتوريزاسيون نتاعي. يلا نتعداو نجاوبوا على لي كيستيون. دونك قلنا نعوضوا زد بالاي تعطيني اي او كاري بلس 1 بلس اي فوا اي بلس 2 موان زي. ترى نحسبوها اي او كاري تعطي موان 1 هذه نديفلوبيها اي فوا 1 تعطي اي لهنا اي فوا اي تعطي موان 1 بلس 2 موان زي نحطوهم 2 موان 1 موان 1 تعطي 0 اي موان زي تعطي 0 دونك الكل باش تعطي 0 يعني الاي هي سوليسيون دو او. قال لي توا طلع لي لوتر سوليسيون. دونك قلنا لهنا باش نستعملوا عندي دو ميثود وهو باش نخدمها لكم بالدو ميثود يعني سوا زد 2 لا دوزيام سوليسيون دو او. شو اللي عندي كي نعمل السوم قلنا زد 1 بلس زد 2 تعطيني موان بي سور ا واحنا زد 1 ديجا لقيناها الاي هي سوليسيون دونك اي بلس زد 2 ايغال موان بي سور ا. شكون البي اللي هي موان 1 موان 1 بلس اي قدامها موان دونك تولي موان 1 موان زي سور 1 دونك تقعد كان موان 1 موان زي. شنو نعمل توا لهنا الاي نمشي نهزها ما غاديكاش تولي لي زد 2 ايغال موان 1 موان زي موان زي تولي ايغال موان 1 موان 2 زي. يلا نخدموها توا بدوزيام ميثود نمشي نعمل البرودوي توا قلنا زد 1 فوا زد 2 تعطيني سي سور ا و زد 1 قلنا اي دونك اي فوا زد 2 ايغال سي سور ا. السي اللي هي 2 موان زي والا هي 1 دونك تعطيني 2 موان زي. شنو نعمل انا توا باش نتحصل على زد 2 لازمني نقسم على الاي دونك زد 2 ايغال 2 موان زي سور اي. واحنا وريت لكم قبل انه الاي كي تبدا اللوطه نحب نطلعها كي نطلعها تولي فوا وتولي موان زي
واذا كان عندك موان زي تعمل طلعها الفوق تولي اي. واضحه؟ دونك تولي 2 موان زي الكلها فوا اي. نعمل ديفلوبمون تعطيني موان 1 موان 2 زي. وهكا طلعنا توا لي دو سوليوشن نتاعنا. السوليوشن الاولى هي اي، السوليوشن الثانيه هي موان 1 موان 2 زي. توا نتعداو البوتي سي باش نعملو الفاكتوريزاسيون. عندنا زد او كاري بلس 1 بلس اي فوا زد بلس 2 موان زي. قلنا كيفاش تصير الفاكتوريزاسيون؟ هي ا فوا زد موان لا بروميير سوليوشن فوا زد موان لا دوزيام سوليوشن. الا نتاعنا هي 1، قلنا زد 1 هي الاي و زد 2 هي موان 1 موان 2 زي. دونك باش تولي لي زد موان زي فوا زد بلس 1 بلس 2 زي. واضحه؟ دونك زد موان زد 2 تولي زد موان موان 1 تولي بلس 1 و موان موان 2 زي تولي بلس 2 زي. سهله الحكايه ما فيها حتى شيء. يلا نتعداو تو نخدمو troisième اكزامبل. قال لنا ريزودر دون سي ليكواسيون او اللي هي اي فوا زد او كاري بلس 2 زد موان 2 موان زي ايكال 0. كالعاده لهنا في ايكواسيون دو سكوند ديغري خنمشي نجرب ا بلس بي بلس سي و ا موان بي بلس سي. يلا هنا اش عندي؟ كي نجمعهم ترى تعطيني اي بلس 2 تعطي 2 بلس اي، نحي موان 2 موان 2 2 يتنحاو والموان زي والاي يتنحاو، يعني ا بلس بي بلس سي ايكال 0. تحصلت عليها. اهو كنحطوا الا ايكال اي، البي ايكال 2، سي هي موان 2 موان زي، عندي ا بلس بي بلس سي ايكال 0. دونك شكون لي سوليوشن؟ الاولانيه هي 1، الثانيه هي سي سور ا. شكون السي اللي هي قلنا موان 2 موان زي والا هي اي. دونك نمشي نعوضهم، تعطيني موان 2 موان زي سور اي. كالعاده الاي كي نطلعها الفوق تولي فوا موان زي. نعمل ديفلوبمون موان 2 فوا موان زي تعطي 2 زي، وهذه في هذه تعطيني موان 1. دونك سوليوشن باش تعطيني باش تخرج لي موان 1 بلس 2 زي. سي لقينا لي دو سوليوشن نتاعنا. نمشي نكتب اس دون سي، نحط ال1 والموان 1 بلس 2 زي نتاعي. وهكا هو فات الخدمه. يلا نتعداو تو ليكزرسيس باش تخدموه وحدكم في الدار. ليكزرسيس هذايا هو ابليكاسيون اللي كنا نعملو فيه في وسط الفيديو. وبالنسبه للكوريكسيون تلقاوها في وسط الكونت انستغرام هذا اللي باش يظهر قدامكم. اللين تاع الكونت انستغرام هذا تلقاوه في الديسكريبسيون تحت الفيديو. وكالعاده ما تنساوش تبارطاج الفيديو هذا مع اصحابك. ويلا ملتقانا الفيديو الجاي.